ايش بيك يا معلم؟ امورك متبلانتية جملة، راه مازالت حصرتك كونداليزا رايس. هو حصار وسكت. هو يا بنتي حتى راحتي ما عادش لاقيها في الدار، ما فهمتش نعمل. يا ويلي منها هي، يا ويلي من المنجي، وليت شركة كرة التنس بيناتهم. اسمع خويا حون، نحكي معاك عليه ما تقلبش المشامية الجملة واحدة، فهمت كيفاه؟ ما فهمتكش. تاكلي تشنحها كي تلعبها صعيب تقلب الطاولة، فهمت؟ زعما؟ يا ودي مراه نحكي معاك ونعرف تريتها الكل من تبيع في الملاوي اللي تسوق في الطيارة، كي تتمنقل هكايا انت وراس الحنينه تركش ما عادش تبوجي جملة، ça va؟ هي بيه ما قول لي شو لازمني نعمل انا باش يوليو يخافوا مني؟ هي normal، تو نعطيك recette اللي انستو بالضبط. شوف، ريت اول حاجة تعملها كيف تدخل؟ نقلب الطاولة. ايش تقلب يا ودي؟ قالوا نقلب الطاولة ليه؟ العب نظيف. اسمعني. يا salut tout le monde. لا. هوبا. salut tout le monde، شبيك صادق؟ شبيك تحكي هك؟ اي normal، اوي نحكي معاك. إيه من اليوم كي يتكلم الري المشيرة تتسكنت وما تحكيه باهي. يا نور، شبي الراجل صار هكا؟ اوي هيوتا، ايش عملت انا؟ دمقي يحبق. اما حبق وما زعفران يا ولدي، شبيك فايق بروحك؟ ماهوش قاعد تقول؟ ايه فايق بروحي ومش normal باهي، وانت امورك ماهيش في ال positif وما تحكيش باهي. شنو الرقعة هذا؟ واه سمعت اش تقول؟ مو عيط توا سكتك العزوزه، ما كاينش نغلط معاها هنا، ça va؟ نعم بابا، عزوزة عزوزة رقبتك، هيا تراه تسلم نحمر عليك عينيا تراه. تشبيك؟ صلي على النبي يا اخي، ما نفرقش معاكم انا. هذا ورحمة بويا نسخيلو تخطول في عقله. نفرتك نفرتك. قول لي يا عزيزتي، استيتنا فطور؟ جلبان عزيزي. نموت علينا الجلبانه. حتى المنجي سيء مشى المنار. لا لا، هكا في بيته حاشم بعملته. حاشم ظاهر بالحشمه تاعو سنية عرقت. مش نتفقدوا حاله يسخف الحجر. ياسر دليل امي ياسر. حيوته، ما زلت انت هوني قاعدة في الكوجينه؟ هاك تشوف فيا مازلت حايسه في الفطور. عيش اقعد حذايا. عييت من القعدة، هاني هوني عندي ماشي. ها شبيه الراجل؟